السلام عليكم ورحمة الله. باش نحكيو اليوم على réglage تاع rétroviseur gauche، وهو مهم جدا قبل الانطلاق في سيارتك. لازم أول حاجة بعد ما تقد الكرسيك وتنظم ال position تاعك، la bonne position، direct تنظم ال rétroviseur l'intérieur الداخلانية، ثم rétroviseur gauche اللي بجنبك. باهي، كيما نشوفوا لهنا، est-ce que معدلة مرايتنا أو لا؟ الجواب لا، لأنه جزء كبير من المراية مظهر الكروسة. باش نعمل بها الكروسة؟ ما حاجتيش بها. لا إله إلا محمد رسول الله. باهي، باش نعدلو مرايتنا يلزم ال poignée متاع الباب التالاني تبدا بين تقريبا في l'axe، يعني خذ المراية اقسمها على اثنين هكا، تبدا تقريبا جاية في l'axe متاع المراية، وبالتالي التعديل المراية يكون كالتالي هكا. voilà هكا. هذا هو، نتلقاو إن شاء الله في فيديو قادم.